برضو فكرة، معادلة صعبة يا فندم ان يبقى حضرتك رايح في خلال دقائق قليلة كده في ندوة عايز تتكلم عن فنان محتاج ساعات. بتحقق المعادلة الصعبة دي ازاي؟ ما هنا بقى بقول لحضرتك هي بتبقى مش يعني موهبة زائد الذكاء اللي موجود، دول يعني بيفرقوا مع الواحد كتير. يعني برضو الخبرة بيبقى عليها عامل. الحمد لله يعني عندي خبرتي ان انا الم الموضوع اللي ممكن يتقال في ساعة ممكن اقول المفيد بتاعه في 5 دقايق كنقاط. ممكن فقرة مثلا هي نفس الفقرة اللي ممكن اعملها في ربع ساعة او في 10 دقايق ممكن اعملها في نص ساعة. ديت بتحتاج مني سرد اكتر، ولكن ديت بتحتاج مني ان انا اقف على نقاط معينة بوضحها بتوضيح مبسط بحيث ان انا الم الامور كلها في وقت وجيز. عايز اقول لك كمان للساده المشاهدين من جمال شخصيه الاستاذ عصام محمود ان هو دايما متجدد ومتغير. يعني هو واحد من شهود على عصر كلاسيكي، يعني اعتاد على حاجات معينه، لكن هو دايما بيدور على افكار خارج الصندوق حتى وهو بيأدي لفقرته الفنيه. ويمكن انا افشي سرا ان في قصر ثقافه الشاطبي بتفكر في شكل معين ان انت هتعمل حاجه معينه بحيث يبقى فيه مثلا منشد ديني مع حضرتك في الفقره وهكذا. ان شاء الله. هي التجربه ديت انا عملتها قبل كده، كانت فقرة اسمها فقرة الراوي. كان بيبقى معايا مطرب بنتكلم مثلا عن عبد الحليم حافظ، انا بنتكلم والمطرب بيغني لعبد الحليم. عملتها عن الفنان السكندري عزت عوض الله، عملتها عن الفنان ابراهيم عبد الشفيع. ان شاء الله قريب برضو هيصاحبني الفنان صبحي عطله، هنتكلم عن محرم فؤاد وهو يغني، هتكلم عن عبد المطلب وهو هيغني. ايضا في اكتر من مطربة، هنتكلم عن بدرية السيد وعن إكرام وعن فنانات اسكندرية. هنرجع تاني لفقرة الراوي. لكن الفقرة اللي هتتقدم إن شاء الله اللي بحضر لها حاليا فقرة دينية تاريخية، يعني فقرة مركبة هيبقى فيه شق ديني وشق تاريخي. ودي اول مرة ان انا اعمل فقرة زي دهيت. هيصاحبني الفقرة المنشد الاذاعي الاستاذ ناجي زين العابدين، وفي مطربة لسه يعني ما استقرتش مين اللي هتبدأ معايا. هتقدم اغنية في البداية وبعدين هنشتغل انا واستاذ ناجي. انا احكي السرد التاريخي والاحاديث الدينيه، يعني الشق الديني والشق التاريخي، وهيتخللوا ابتهالات وتواشيح من الاستاذ ناجي زين العابدين ان شاء الله.